الفشر والنشر والعشاء بالبصل. بزاف ديال المغاربة كيستعملوا هذا المثل ولا كيسمعوه في حياتهم اليومية، ولكن واش عارفين القصة ديالو؟ فالقصة كتقول ان هذا المثل كيتضرب للناس ولا الرجال اللي كيكون بزاف فيهم الهضاضر بزاف، يعني كيمشي لشي مجلس وكيبدا يطلق عليهم، ينشر عليهم في رجليه وكيبدا يفشر عليهم، يعني كيبدا يفوح عليهم وكيبدا، والناس اللي كيفوح عليهم وكيبدا يقول داك الفشر ديالو فكيكونوا عارفينه وعارفين شنو كيسوى وعارفين ان داكشي اللي كيقول كامل كذوب، فكيبقاو يطنزوا عليه في الاخر وكيقولوا ليه النشر والفشر والعشاء بالبصل. زعما كتجي كتنشر علينا رجليك وكتبدا تفشر علينا، تفشر علينا هنا، تفوح علينا، وفي الاخر انت راك معشي غير بصله. هادشي كان شحال هادي، اما دابا حتى البصله ما يقدرش يتعشى بها الواحد بقوة هاد الغلا اللي ولينا عايشين فيه. فهاد المثال كان من التراث اللامادي ديال المملكة المغربية، وكان كيتقال شحال هادي ومازال لحد الان كيستعملوه.